هو الله الذي لا إله إلا هو. هو الله عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. هو الله الذي لا إله إلا هو. الملك القدوس السلام العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله سبحان سبحان الله. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ والمصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض
وهو العزيز الحكيم.